من وجهة نظرك ليه اهل العريس ليه اهل العروسة بيطلبوا حاجات كتير من العريس كده؟ هم عايزين كده، او مثلا بقى بيبصوا بنت خالتها معرفش جابت ايه النهارده، او جابت ايه فرحها كانت من شهرين فجابت معرفش ايه في النيش، معرفش لازمته ايه. انا عايز اسال سؤال مهم وجوهري، بص بس معايا كده، ركز معايا. عايز اقول انت يا عم الو، في سؤال جوهري، ليه النيش؟ ليه؟ لا جاوب عليا، ليه؟ ليه؟ والله انا نفسي معرفش ليه كوبايات، والله اسئله وجوديه. ليه وليه ليه ليه السفره؟ ليه بنت خالتها جابت دهب مثلا ب 80,000 ايه؟ ب 100,000 جنيه، هو ما جابوش دهب والله ب 80,000 جنيه، هم 8,000 جنيه جابوا بهم دبله والباقي دهب صيني. والله بجد انا اعرف ناس كده. ف هي مشكله عويصه وكاميرا دي صح؟ وشايف انهم يعني ان شاء الله يعني الفتره الجايه، فاحنا باذن الله هنحاول، ولما نحاول اكتر هنوصل برضه، ولو ما وصلناش احنا حاولنا. ف تمام. معرفش انت قلت ايه، بس تحب توجه كلمه لحماك المستقبلي؟ حمايه حسبي الله ونعم الوكيل. ايه تحرم عصفورين من بعض؟ هو انا مش عصفور بس تمام يعني ماشي عصفور.